شايب صرت والشيب يتلاقط ابيض، تتعنى المطيحات من وجهك الحظ. انت ليش تطلع من قلبك؟ انت ليش هيجي تسوي اصلا؟ ريال انت ترى جماعتك شبع ماي ورد هسه، ريال ايش كبرك واحفظ شيباتك وشنو توصل عالم تقول لهم لبسوا كمامات على مود فينيسيوس. عم انا اليوم من طبيت الملعب وشفتك كلها لابسه كمامات عبالي رجعت الكارونه، تقول داخلك المستشفى مو الملعب. ادري جماهيركم كلها ملثمه، شنو نشال انتم؟ هذا الكارلا سكينة، هذا ايش مرة جداحه، شنو قهوة؟ ماكو لعبه، الحكم ما مسيطر على اللعبة واحنا نلعب بي هوايش مو فريق، كله عارك بعارك، لا يطا اصفر لا هاي ولا هو شنو ما اصفر عم، حتى مدربهم طا اصفر، وهم بخاتهم بمندي، مندي ما جايب القامة ما خلوها يطبون الملعب، والله اللي خليها تشرب هنا تصير. الحمد لله اخذنا لنا نقطة من ملعبهم، واريد اقول انشلتي الولد كلهم ما قصروا، وهاي هوسه الك، اقول له اندهنا بيوم الحد والصايح، لا عز الله نطيح احداك، دهنا بيوم الحد والصايح، وثمان الله.